كعادتها يا جماعة ميليشيا قسد بطبع الغدر والخسة والندالة. عناصر ميليشيا قسد عم يعتدوا على عناصر الأمن العام من شوي بمدينة حلب بحي الشيخ مقصود، اعتداء عليهم بإطلاق نار بشكل مباشر، بالإضافة لرمي على عناصر قوى الأمن بالمنطقة بالرشاشات الثقيلة، استنفار كبير لميليشيا قسد على جميع محاور ريف حلب، ومحاور مناطق اللي مسيطر عليها داخل مدينة حلب بهي اللحظة. للأسف قسد يعني بدم الغدر وبطبع الغدر والخيانة. يعني شو بتتوقعوا هلا بعد كل هالتصرفات هاي الاستفزازية، والاعتداء المباشر على عناصر الأمن بهي الطريقة الوسخة والقذرة؟ شو بتتوقعوا يكون هلا مثلا رد الجيش السوري وعناصر قوى الأمن؟ ما راح لكم غير جنت على نفسها براقش فقط، جنت على نفسها براقش. تحملوا الكنكم تتحملوا باليا عيني ويا روحي وبالوطنية واللحمة الوطنية وغيرها وغيرها وغيرها. ما بتقتنعوا، ما بدكم، بدكم، وأردتموها حربا، أردتموها حربا، فانتظروا.